بس لم بقل من ال 80 مليون. اي والله هاي البارحة بس كنا بهدلوهم البارحة. طبعا احبتي المشاهدين، قبل ما ابدي حلقة اليوم يعني اقدر اوصفها انه اصعب حلقة حصورها ببرنامج ارض السواد. بس هاي اكبر الله يخلاني، بس هاي 50 مليون مطلوبين عليه. الله اهلا الله يخليك. خلينا نهد الشباك، وك يا معود اعطينا مجال، وك يا ابو المروة ابوي يقول له ابو اسكندرتك هذا الشباك راح كله ب 80 مليون، شو اسوي؟ هو هذا رزقنا راح، فوتنا لهانه راح، احنا الناشد حقوق الانسان. لا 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 والله شكو دمراني على 80 مليون، وك الله يقبل. لا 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 ما يقبل، بس قل الله يقبل. قل له مأجل، قل له مأجل.